وسهلا، يا اهلا وسهلا. تفضلي خليني لبسك اياها. لا يلبسك جني، انا بلبسها لحالي. امريني. ايه؟ ما يؤمر عليك ظالم. زكعتك بدي نفس الاسكربينه ونفس الموديل ونفس اللون اللي لابسته الخانو. شو القياس؟ 40. يا الله، هي اخر وحده. يضرب حظي يضرب، ليش هيك مسكر بوشي دائما انا؟ لا والله يا اختي ما بتدعي على حالك، اذا عينك فيها رح اشلح لك اياها. ها خديها. لا والف يمين ما بتشلحيها من رجلك، عليا كحلة برجلك احلى. ريتك تطلعي على قبري وترقصي حافية القدمين على قد ما دمعتك خفاف. مالك علي يمين، هالكندرة رح تاكل من رجلك شقفة. القالب غالب، شو بدك بالحكي، شو جايين نضحك على بعضنا نحن؟ لك تسلمي لي يا موجبه يا متقنة. اخي لف لها اياها وان شاء الله بنفرم فرم بشي باص فلتانه فراماته اذا ما بتعطيها اياها، ان شاء الله بتشلوط شلوطه بحنينه غاز عم تنفس وما حدا منتبه لها. لف لها اياها عم قلها. لك ان شاء الله بروح خنق وبنفقها بهاللحظة اذا باخذها. انا حلفت قبلك النون نونين ما رح اقبل. لف لها اياها اخي، لف لها اياها. بريني شايفتك انا؟ والله تكلبشتي فؤادي كلبشه بدون لا احم ولا دستور من خاطركم. وانا مثلك واكثر، ولا تحسبيني عم بتبهوى، بس انا هيك حظي معتر، ما بلتقي الا بخلقه ما بتتفسر وش معكر، ونادر نادر نادر لحتى شوف والتقي وصادق وش سمع ومنور. تقبري قلبي على هالملافظ البديعة، لك قديشك زويقه وسميعه انت؟ ايه لا لا و60 لا، إيه انا ما بطلع نقطة ببحري. على قطاتك يا ام عزيز، شو حبيتك من وسط قلبي. من وين انت ام عزيز؟ انا من السويقه. مسهلين، انا من مدينة الشحم. لك مو شايفتك بعرس بيت شيخ الصنعة؟ ايوه جوزي حلف علي يمين طلاق ما بروح، قال لي اذا بتروحي على عرس بيت شيخ الصنعة بتروحي على بيت اهلك، روحي بلا رجعه. يي اضحكي بعبك انك ما رحتي على هالعرس، يضربوهن وهالعرس يضربوه. ليش بقى؟ لك يا اختي العراس ما بتليق لمين ما كان، يروحوا يتعلموا كيف بيتوجبوا النسوان. يو ليش شو صار؟ احكي لي احكي لي. الله وكيلك فاتت لك المداعي على الصاله، تقولي فايته على حمام مقطوعة ميته، لك ما حدا اهل ولا حدا سهل ولا حدا وجبهم، ما عرفوا وين بدهم يقعدوا. ليه يا عيب شو؟ اهل العريس وين كانوا دخلة؟ وين كانوا؟ قاعدين بالصدر تقبريني مثل راس اليخن بسوق الاحد، ولا العروس يا لطيف يا لطيف. ولي يا بشعة كلمة كثير قليله عليها، ولي على قامتها شو جامدة، لا بتكش ولا بتنش مثل السنطيحه فوق الدش. بس سمعت انها طويلة. هذا الطول اللي بسموه بلا غله، مثل الحوره عم تلوح لولحها يمين وشمال. حكيتي لي عن العريس؟ يي العن واداء رقبة، لا خسر ولا رقبة، لا هيئة ولا كسم، لا عيله ولا اسم، لا سلطة على عظم، الله يعمي على قلبهم على هالجوازه. وين شايفتك انا؟ بتعرفي ولا بيت السمهدانه شي؟ بيت السمهدانه، بيت السمهدانه أنا كسار الزبادي. بعرفهم بعرفهم. ايه على كسرتك اصبح شايفتك باستقبال ام نوري السمهدانه. اي وحده فيهم ام نوري؟ يو اللي جوزها بتاجر بالطناجر. ايه عرفتها، بعرف اصلها وفصلها، بس بيني وبينك حبل الوداد مقطوع من زمان. انت الكسبانه حبيبتي، ما راح عليكي شيء، اساليني انا. شو الاستقبال الشرشوح اللي عملته، ولا على الضيافة عيونك ما تشوف المحلايه، حليبه شايط ونشاها نايت وسكرها زايد، ومع هيك نزلوا لك هالنسوان عليها مثل جراد. بعرفهم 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 للعباد. والكل نزل لط، وانا قلبي من هالمنظر غط. بتعرفيني نضايفيه ما بتحمل قرف انا. لك بعرفك بعرفك من طول عمرك نضايفيه ومتقنه. لا وضوا لك هالقعده كلياتها على حكيهم على طلاق بنتهم جمانة. ايه تقولي الليدي ديانا. يو ليش مين اخذها لجمانة؟ شنتر حفانة. دخلي ليش اتطلقوا؟ البنت قالت عنه بخيل وجلده، وقالت عنه طباعه حده، وقالت عنه غشيم وقريب دربه، وهو قال عنها بهيمة ودبه، هو قال عنها بتكسر صحون وبتهري كناده. المهم اتطلقوا. اتطلقوا ما حدا سمع عليهم. وين شايفتك انا؟ وكيلك يا اختي شعلت له اصابيعي العشرة شمع، وقلت ما كنت الا قل له يا روحي يا عيني يا سمعي يا بصري. حتقولي لي الي عليك لسان بنقط شهد. في لو تشوف الطبخ اللي كنت اطبخ له اياه يا ام عزيز، لك الله وكيلك كنت اطبخ له كل يوم طبخه، ما خليت طبخه على باله ما طبختها، من الشلباطه للابو بسطي. يا الله لا يوفقه ولا يسامحه ولا يجبره له. كل هاد راح فقع علي جوازه، روح الله لا يوفقك يا بكري يا ابن سعديه. جوزك اسمه بكري؟ ايه لا تقرفي. بكري شو؟ ابو ليمونه، بس شي بيلعن نفس الله وكيله. بذاته اللي فاتح نفوتيه بسوق تفضلي؟ ايه هذا هو، بتعرفيه رايحة لعنده؟ ايه ما بعرف غيره، بكري بيكون جوزي يا بنت اللي انتي بنتهم. نعم نعم نعم، ولك هي انت اللي تجوزك علي يا نص دكه. يبليكي بقتلك، شوفوا مين عم يحكي، طول بلا عقل، طويلة هبيله اصلا لو ما كانت ريحتك طالعه ومأنتنه. وحده ما كان تركك ودشنك وركض وراي. خطافة الرجال يا خرابة البيوت العامرة، قومي وليه؟ والله العظيم.